يا معلم اسمعني يا فاضل، اسمعني. في ألف ليلة وليلة فما شهريار والمرأة شو اسمها؟ شهريار. هذايا الراجل اسمه شهريار، المرأة اللي مع شهريار اللي يحكي لها في الحكايات. به شهريار الهلال. دقيقة دقيقة يا فاضل، ماك قاعد تفهم فيا. شهريار هو اسم السيد اللي في ألف ليلة وليلة. عنده بحذاه مجيرة، مرأة. المرأة هذيك اسمها يا سيدي، اسمها شهرزاد ولا دقيقة. ها؟ شهرزاد. لا مش زاد، هي زيد ما هيش زاد. Donc شتو اللي اسمها؟ يوفى اسمها بالزيد والشهرة فيها زاد. نعطيك الاسم؟ عنا شهرزاد. نعم؟ شهرزاد. شهرزاد شنو؟ شهرزاد ما نجمش ننطق اسمها يعني. باهي شهرزاد صحيح، اللقب تو هذاك. كي يخرج المفتي شنو يشوف؟ شهرزاد. اي شهرزاد باهي. ليه؟ شهرزاد. شهرزاد. شهرزاد شنو لقبها؟ ايه شهرزاد. يا معلم شهرزاد. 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 والمفتي المفتي المفتي كي يخرج لبرا شنو يشوف؟ شهر. يا ولدي شنو يشوف؟ القمرة كي تولي صغيرة. ليل. Donc اسمها شنيا؟ شهرزاد شنو؟ شهرزاد. واللقب يا فاضل 10 ثواني. شهرزاد. ليل ليل. شهرزاد ليل. شهرزاد. شهرزاد. شهرزاد ليل. مبروك عليك ال 21 مليون. فاضل فاضل والله ملعون ابوك يا فار بالرسمي معناتها.